Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, le Moufid en mathématiques de la première année d'enseignement collégial. Donc aujourd'hui, nous avons la page 36 concernant la leçon que nous avons déjà commencé précédemment, les nombres en écriture fractionnelle. Donc nous avons, à de la page, nous avons fait les exercices de 1 à 7 dans une première partie. D'abord, on va faire la deuxième partie de l'exercice 8 à l'exercice 12. Donc هادشي عندنا نقلنا لواحد لا فeuille باش تجي الكتابه شويه كبيره. Donc on va commencer par l'exercice 8. Donc la question: l'une des fractions suivantes n'est pas égale aux 4 autres. laquelle؟ إذا واحد لا فراكسيون من هاد لي فراكسيون لا تساوي 4. إذا 4 سون ايغو ووحدة نو. دونك كيفاش حنا نقدروا نكتشفوا شكون في هاد لي 4 يعني ايغاليتي. هنايا بطبيعة الحال خصنا شي طريقة اللي نقدروا نوصلوا بسرعة لا فراكسيون اللي خصنا ما تكونش كتساوي لي 4 سطر. اذا شنو غادي نديرو؟ غادي نشوفو بالنسبه لهاد لو نومبر 14 سور 24. هذا كنلاحظوا بانه كيساوي 42 سور 72. علاش؟ لان الا ضربنا هذا في 3 وهذا في 3 غنلقاو هذا، سيتادير ان هادو بجوجهم كاينين. هنا شنو غادي ندير؟ انا غادي ناخذ واحد لا فراكسيون، هاد 14 سور 24 غادي نسامبليفيوها لو ماكسيموم بوسيبل. ستادير غادي ناخدها وغادي نقسمها هنايا سور 2 وهنا غنقسم سور 2. اذا اش غتعطينا؟ 7 سور 12. وهنايا غادي نشوفو هاد لي نومبر هادو اسكيل سون ديفيزيبل بار 7. الا كان هذا ديفيزيبل بار 7 وهذا بار 12 سيتادير ان هادي كتساوي هادي. هذا خص يكون ديفيزيبل بار 7 اي 12. 7 اي 12 7 اي 12. دونك علاش حنا اختارينا لو مينيموم، مشينا لاقل عدد سامبليفي، باش الا كان هذا كيتقسم هو وهذا على 7 و 12 دونك في هذه الحاله هذا لو نومبر هذا كيساوي هذا. سينو اذا غادي نبداو. دونك غنقسمو. دونك بالنسبه لهذا باينه. دونك هنا 42 و 72 هذا باينه. علاش؟ لان الا ضربنا 6 ب 7 كتعطي 42، وإلا ضربنا 6 في 12 كتعطينا 72. دونك هذا راه واضح. اذا هذا من بين لي 4. هذا الا ضربنا 7 في 7 كتعطينا 49، وإلا ضربنا 12 في 7 كتعطينا 84. كيف حتى هذا داخل. اذا شكون هما الجوج اللي بقى ليا فيهم الشك؟ اذا دابا ها حنا لقينا 3 هي بطريقه سهله وسلسه. دونك ها حنا لقينا هادو 3 كلهم متساويين، بقاو لينا هادو بجوج. اذا شنو غادي ندير؟ غناخد 168 وغادي نقسمو على 7، وغناخد 288 غنقسمو على 12. الا لقيت عدد يعني ما فيش فاصله غادي نعرف بان هذا الي تيغال هادو بثلاثه، سينو غادي نعرف بانه il n'est pas divisible. هنا يمكن لي نستعمل كالكولاتريس، سي با غراف. دونك هنا غادي ناخدو 168. دونك 168 وغادي نقسمها على 7 اذا كتعطيني 24. ثم 288 divisé par 12 كتعطيني 24. اذا هذا ها حنا لقيناه بانه حتى هو الي تيغال، لان اذا ضربنا هنا فوا 24 وهنا فوا 24 اذا كيعطينا هاد لو نومبر فراكسيونيل. بقى لينا هذا. دونك عاوتاني نديرو لا ميم شوز. غناخدو 434 ونديفيزيوها بار 7 وناخدو 680 ونديفيزيوها بار 12 ونشوفو لي ريزولطا. دونك غادي نديرو العمليه. دونك عندنا
434 divisé par 7 donc est égal 62. Je vois que j'ai 62, donc 680 divisé par 12, donc on 56,66666. C'est-à-dire que ce nombre qui n'appartient pas aux 4 autres. Donc ils sont لأن كما شفنا في l'exercice 1 هنا إلا مشينا من 7 لهنا حنا شفنا كنضربو في 24 وإلا مشينا من 7 هنا كنضربو في 6 وهنا في 6 يعني خصنا باش ما ضربنا لو نيميراتور نضربو لو دينوميناتور. هذا هو البرانسيب. هنا إلا ملتيبلينا بار 7 كنلقاو 49 وهنا إلا ملتيبلينا بار 7 كنلقاو 84. بينما هذا لا، هذا إلا ضربتي في 62 هنا خصك تضرب في 62 وهنا خصك تضرب في هذا العدد العشري، وبالتالي هذا لو نومبر كي نابارتيان با او 4 autres. دونك غادي نمشيو l'exercice numéro 9. Recopier et compléter chaque égalité pour qu'elle soit vraie à l'aide des nombres. إذا هنايا هاد لي نومبر هما اللي خصهم يجيو هنا من 0 حتى ل 7 على أساس خصنا هاد لي زيغاليتي تكون فيريفي. خصنا هاد المتساويات دونك شاك شيفر نو سير كين فوا. عاوتاني كاين هنا واحد اتونسيون، يعني واحد لو شيفر خصنا نستعملوه اون سول فوا، ما نستعملوش واحد لو شيفر دو فوا. اذا غنبداو بهادي مثلا، هادي شكون هو؟ دونك الا بدينا كنختزلو فيها هادي سامبليفيو فيها، عندنا 140 سور 100 غادي نختزلو نقسمو على 10 اش غتعطينا 14 سور 10. إلا زدنا قسمنا سور 2 غتعطينا 7 سور 5. إذا شكون هما لي نومبر اللي نقدرو نستعملو دابا 7 و 5. غادي نجيو هنا نكتبو 7 5 دابري لا سامبليفيكاسيون اللي شفنا هنايا. هادي نطبق عليها لا ميم شوز، عندي 20 سور 30. إذا شنو نقدر ندير؟ نقسم هنا سور 10 ونقسم هنا سور 10. إذا شنو غتعطيني 2 سور 3. إذا دابا غادي نستعمل 2 و 3 دونك 2 و 3. إذا هنا غادي تجي 2 و 3 دابخي لا سامبليفيكاسيون اللي درنا. هادي 0 و دمي كنعرفوها، إذا 0 و دمي كتساوي دونك معروفة 0 و دمي شحال كتساوي. إذا هي 5 سور 10 ولكن كنعرفوها حنا كتساوي 1 دومي. إذا واش عندي 1 دومي؟ دونك 1 دومي ما بقاتش ليا. دونك هنايا 2 ديجا استعملناها. دونك إذا بغينا نستعملو 1 دومي غادي نلقاو راسنا استعملنا 2 وحنا مضطرين أننا نستعملو 1 دومي. إذا شنو غادي نديرو؟ غنرجعو لهاد لو نومبر هذا وغادي نحذفو 2 سور 3 وغادي نجيبو 4 سور 6. داكوغ؟ دونك وهكذا، لأن حنا محتاجين لو 2 محتاجين، لأن قالوا لنا هنا اتونسيون شاك شيفر سير اون سول فوا. إذا غنرجعو هنا 1 دومي. دونك هاد 1 دومي دابا استعملناها، دونك استعملنا 1 و 2 في هادي. هنا غادي نعاودو نستعملو 4 و 6 وهاد لو 3 غتبقى ليا ديك الساعة. شنو غيبقى ليا؟ غتبقى ليا لو 4 دونك حتى 6 استعملناها، دونك غتبقى ليا اللي ما استعملتش لو 4 لو 3 دونك 4 حتى هي استعملناها، دونك بقات لينا 0 و 3. دونك 0 و 3. إذا 0 و 3 غتجي هنا وهكذا غنكونو استعملنا 2 4 6 8 2 4 6 8. فوالا تقريبا استعملنا جميع لي شيفر اون سول فوا وحصلنا على داكشي اللي بغينا. دونك اون باس à l'exercice 10. Compléter les égalités suivantes. هنايا هاد ليكزيرسيس بحال لي زيكزيرسيس اللي سبق لينا شفنا. إن غادي نشوفو عندنا لي دينوميناتور بجوج، دونك غنشوفو شنو درنا في الدينوميناتور، واللي درناه للدينوميناتور غنديروه للنيميراتور. دونك شنو فاش ضربنا؟ اون ملتيبلي بار 5، سيتادير ان هنا جو في ملتيبلي بار 5 سيتادير ايتيكالا 20. عاوتاني هنايا من 36 ل 9 شنو درنا؟ دونك كنا ديفيزي بار 4. هنا خصني جدول الضرب نكون ضابطو.
اذا حتى من هنا جو في ديفيزي بار 4. اذا شحال غتعطينا 5. اذا من هنا لهنا شنو درنا؟ دونك هنا خصنا نفكر، يقدر يكونوا جوج ديال لي زوبيراسيون. نقدر دابا هنايا ملتيبليكاسيون، هنايا ديفيزيون، يقدر هنا تكون ديفيزيون اي ملتيبليكاسيون مثلا. دونك لان هذا يقدر ما يكونش ان ديفيزور ديال هذا. اذا هنا خصنا نفكروا شكون هو العدد اللي غادي نقسم عليه باش نلقى 28، اولا شنو هو العدد اللي غنضرب فيه 28 ونلقى. اذا هنا 4، لا 4 بزاف. دونك وبالتالي هنايا كنشوف بان 14 هذا الا قسمناه على جوج كيعطينا 14، وهذا الا قسمناه على 14 كيعطينا 3. دونك هنايا باش نمشيو من 72 ل 28 غادي نقسمو على 18. دونك 72 الا قسمناه على 18 كتعطينا 4، ونعاودو نضربو في 7. دونك اذا هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نقسمو على 18 وغادي نضربو في 4. اذا هنا دابا عاوتاني غنطبقوها لتحت، نقسم على 18 بحال اللي كنطبقو على عدد كسري ثم نضربو في 4. دونك 108 الا قسمناها على 18 كتعطينا 6، و6 الا ضربناها في 4 كتعطي 24. اولا كاع الا حصلنا كاع ما قدرناش نوصلو غادي نقسمو على 72 ونضربو في 28. نقسم هاد العدد على 72 ونضربو في 28 تلقى 24. دونك غتلقى عدد صحيح. دونك هنايا غادي نشوفو دابا عندنا البسوط. اذا من هنا لهنا شنو درنا؟ قسمنا على 10000 على 1000. اذا قسمنا على 1000 باش عطاتنا 11. اذا حتى في هذا الاتجاه غادي نقسم على 1000. الا قسمنا 500 على 1000 غتعطينا 0.5، وهذا عدد فراكسيونير. اذا يجوز اننا نحطو العدد العشري تما. Donc on passe à l'exercice 11. Recopie les deux listes puis relier les quotients égaux. إذن هنايا خصنا نربطو بين لي كوسيون. يعني عندنا 21 على 14. إذن يقدر نمشيو لواحد الكسر من هاد الكسور، إما ضربا وإما قسمة على حساب. إذن يقدر نمشيو بالضرب ويقدر نمشيو بالقسمة. دونك دابا هنا كيفاش نقدروا نفكروا؟ دونك دابا الا شفت انا مثلا هنا هذا، دونك هذا كيبغي هاد الشيء الملاحظه. الا شفنا 3 مع 2 و14 مع 21، واش ما كتبان ليناش بان البسط مع البسط من 21 ل 3 جو ديفيز باغ 7، وهنا من 14 ل 2 جو ديفيز باغ 7. دونك هذا الاتجاه هذا لا ديفيزيون باغ 7. دونك هنا في هذه الحاله قلنا ديفيز. عندنا عاوتاني 5 sur 6 مع هادي. اذا كنلاحظوا بان عندنا 5 عندها واحد لا ريلاسيون مع 20 و 6 مع 24. الا مشينا من 5 ل 24 كيس كون فا فير؟ اون فا ملتيبليي بار 4، و 6 الا ضربناها في 4 لا ميم شوز. وبالتالي اذا هذا كيمكن نوصلوا ليه بار ملتيبليي بار 4. البسط والمقام بيان سور. فاش كنقول ملتيبليي بار 4 le numérateur et le dénominateur. دونك عندنا نشوفوا هاد 7 sur 5 شكون هو اللي يعني هنا كنعرفوا بان لو 5 شكون هو لو نومبر المضاعف نتاعو هو 70. ميمكنش يكون 28، ميمكنش 28. علاش؟ لان 5 الا بغينا نوصلوا يعني الا بغينا نعرفوا واش هذا مضاعف ديالو كنشوفوا الرقم ديال لي زونيتير. ديجا شفنا لا ديفيزيبيليتي، وبالتالي فهذا في هذا الاتجاه هذا. اذا كيبقى علاش غادي نقسمو؟ اذا غادي نقسمو 70 على باش تعطينا 5. دونك اون فا ديفيزي بار 14. الا قسمنا 70 على 14 كتعطي 5، و 98 كذلك. وبالتالي هادو ils sont égaux. دونك هادو بجوج، هاد لي نومبر فراكسيونير ils sont égaux. عندنا هنا بجوج، عندنا هنا 24 هنا 24 وهنا 7.
هذا كنشوفوه بانه سي ان ملتيبل ديال 7. 28 est un multiple ديال 7، ولكن شكون في هادو ملتيبل ديال 13؟ دونك 52. علاش؟ لان 52 الا ضربنا، الا قسمنا هنا على 4، 28 الا قسمناها على 4 كنلقاو 7، و 52 حتى هي الا قسمناها سور 4 غادي نلقاو 13، وبالتالي هادو سون ايكو. بقاو لينا هاد الجوج. اذا هادو كذلك حتى هما غادي تكون بيناتهم ان ريلاسيون. اذا شنو نقدروا نديروا من 28 باش نلقاو 24؟ راه ديجا شفناها. دونك من 28 ل 24، دونك من 28 الا بغينا نوصلوا ل 24 كنقسموا هنايا جوج لي زوبيراسيون، كنقسموا على 7 غادي نلقاو 4، وإلا ضربنا فوا 6 غادي نلقاو 24. لا ميم شوز هنايا. 63 ديفيزي بار 7 est égal à combien؟ est égal à 9. 9 fois 6 est égal à 54. دونك فوالا. دونك هادو الصراحه اللي كيكون فيهم جوج لي زوبيراسيون هما لي صعاب. اما هادو سون تري سامبل، باش كتكون عندنا قسمه وضرب او ضرب وقسمه، هادو اللي خص الانسان ينتبه ليهم جيدا. غادي نمشيو ليكزارسيس 12. اوبسيرفي لا فيغور. دونك عندنا هاد لا فيغور، هاد التمرين شفنا بحالو. كومبليتي لي زيغاليتي. دونك لو سيغمون او اف غادي نشوفو هاد لو سيغمون هذا. اذا ماذا يمثل هاد لو سيغمون بالنسبه لو سيغمون او ام؟ اذا باش غادي نعرف، غادي نجي نحسب التدريجات نتاع او ام. دونك عندنا 3 6 9 12. اذا الا بغيت انا نعرف شحال كتمثل هادي بالنسبه لهادي، اذا كتمثل ان كار. الا قسمنا او ام سور 4 غنقسموها على جوج. دونك هنايا الا قسمناها على جوج وعاودنا قسمناها على جوج غادي نلقاو بان او اف كتمثل 1/4 من او ام. دونك وبالتالي هنا تكون ان كار. او ام شحال كتمثل من او اش؟ شحال فيها ديال او اش؟ دونك هادي سي با فاسيل. دونك او ام شحال فيها ديال او اش؟ دونك هنايا اذا باش غادي نعرفوا حنايا غنشوفوا او ام شحال فيها ديال التدريجات الصغيره. اذا او ام فيها 12، و او اش شحال فيها 2 4 6 8. اذا 8. اذا العدد الكسري اللي غادي ناخذ هو 8 على 12. علاش؟ يعني انني غادي نقسم او ام على 12. نو، سي العكس. دونك او ام كتساوي 12 على 8. اكسكوزي موا. دونك 12 على 8 لان او ام كبر من او اش. الصراحه هذا التمرين هذا راه مستوى متقدم. هذا مستوى متقدم شويه. دونك وبالتالي هنا غادي تجي 12 على 8. اولا نقدروا نختزلوها وغادي تجينا مثلا نختزلوا ب4 غادي تجينا 3 على 2. حتى هذه ممكن. دونك غنمشيو ل او اف مع او جي. اذا او اف شحال كتمثل بالنسبه ل او جي؟ اذا نشوفوا او اف شحال فيها التدريجات، فيها 3، و او جي فيها 5. يعني ان او اف ماذا تمثل؟ 3 على 5. ماذا كنقصدوا بهذا الشيء؟ يعني اننا او جي نقسموها على 5 وناخذوا 3. دونك هذا هو المفهوم ديال هذا الشيء. دونك بلاسي لو بوين ان دو سيغمون او ام تيل كو او ان كتساوي 5 على 6 او ام. اذا شنو غادي نديرو؟ غنقسمو او ام على 6 وناخذوا منها 5 وغنلقاو لو بوين. دونك هذا الا طبقنا هذه القاعده. اذا غنمشيو نقسمو على 6 ناخذوا او ام وغادي نقسموها على 6. اذا او ام هي هذه فيها 12 تدريجه. الا قسمنا على 6 شحال تعطينا؟ 2. دونك الا قسمناها على 6 دونك هذه هي على 6. ها 6 ديال الجوجات. اذا هذه هي 6 قسم على 6. شحال غناخذوا منها؟ 5. ها 1، ها 2، ها 3، ها 4، ها 5. اذا هذا هو لو بوين ان. دونك فوالا tout ce qui concerne هاد les exercices de la page 36. المفيد en mathématiques, la première année d'enseignement collégial.